علاش المغرب والجزائر مدابزين؟ باش نفهموا خاصنا نراجعوا التاريخ القديم والجديد. نبداو بالقديم. الحدود كانت وباقا حتى اليوم مشكله كبيره في العلاقات المغربيه الجزائريه. الحدود اللي كاينه اليوم ماشي هي الحدود اللي كانت ديما بين البلدين. الا رجعنا غير النصف الثاني ديال القرن 19 غنلقاو ان الحدود كانت مختلفه. اللي تيهمنا دابا هو شنو وقع من خرجت فرنسا من الجزائر 1962. المغرب كان في ذاك الوقت 6 سنين ديجا باش خدا الاستقلال ديالو. غير شدات الجزائر الاستقلال اتصل الحسن الثاني مع الجزائر باش يحلوا المشكل ديال منطقتي بشار وتندوف. هاد جوج مناطق اللي تعتبرهم المغرب ديالو. احمد بن بلة اللي كان الرئيس الجزائري طلب في الاول شويه ديال الوقت باش يتشاور مع الناس ديالو قبل ما يقرر اي حاجه. القرار النهائي كان ان الجزائر ما غادي تتخلى على اي جزء من المناطق اللي كانوا في يديها في وقت الاستعمار. هذاك هو الثمن ديال الدم الجزائري كما قال الهواري بومدين اللي كان في ذاك الوقت النائب ديال الرئيس ووزير الدفاع الجزائري. المغرب حس بحال لا تخدع في هذه القضيه لانه كان ممكن ياخذ بشار وتندوف قبل استقلال الجزائر، وكان واحد الاتفاق مبدئي مغربي جزائري على ان مشكله الحدود غتحل مباشره بعد استقلال الجزائر. حرب الرمال 1963. هذا الإحساس ديال التقوليبة اللي حسوا المغرب هو اللي دفع المغرب أنه يصيفط الجيش ديالو للحدود. أكتوبر 1963 بدات مواجهة عسكرية اللي تسمات بحرب الرمال. إثيوبيا ومالي دخلوا بخيط بيض بين المغرب والجزائر وقدروا يحبسوا هذه الحرب اللي المغرب كان رابح فيها عسكريا ولكن كان خاسر معنويا قدام المجمع الدولي. النتيجة ديال هذه الحرب القصيرة هي أن كل دولة رجعت للحدود ديالها منين جات. إذن بقى الوضع على ما هو عليه. هذه الحرب هذه كانت عندها عواقب كبيرة، وأهم هذه العواقب هي عدم الثقة في الآخر عند الجانبين بجوج. اتفاقية الحدود 1972. 9 سنين من بعد الحرب الحسن الثاني والهواري بومدين اتفقوا على أن المغرب ما يبقاش يطالب بشار وتندوف، وبالمقابل الجزائر غتساند المغرب في المطالبة بالصحراء اللي كانت ديك الوقت مستعمرة إسبانية، وغيكون استثمار ثنائي ديال منجم الحديد في غار الجبيلات، واحد المنجم اللي جا في منطقة حدودية، وأن الجزائر غتبيع الغاز للمغرب بثمن رخيص. الإيديولوجيات. الجزائر كانت عندها واحد الإيديولوجية ثورية، اقتصاد اشتراكي، تأثرت بالفكر القومي العربي، كانت قريبة بزاف إيديولوجيا لمصر ديال جمال عبد الناصر وحزب البعث في سوريا والعراق، وطبعا كانت الأكثر دفاعا على القضية الفلسطينية. هذا التوجه الإيديولوجي هو اللي جرها للمعسكر الشرقي، الكتلة الشرقية بقيادة الاتحاد السوفيتي. بالمقابل المغرب واحد المملكة محافظة، الاقتصاد ديالها حر، ايديولوجيه قريبه للملكيات بحال السعوديه. وفي القضيه الفلسطينيه واخا كاينه مسانده للفلسطينيين ولكن ديما كان المغرب مع حل يرضي الجانبين. هذا التوجه الايديولوجي هو اللي خلى المغرب دائما قريب من المعسكر الغربي او الكتله الغربيه بقياده امريكا. مشكل الصحراء. من بعد الاتفاقية ديال الحدود اللي هضرنا عليها، ومن بعد ما اعترف المغرب باستقلال موريتانيا اللي حتى هي كانت يعتبرها جزء ديالو، الحسن الثاني كان يتوقع ان الجزائر وموريتانيا غيوقفوا معاه باش يرجع الصحراء اللي كانت في يد اسبانيا. الجزائر في هذا الوقت كان قدامها جوج ديال الحلول، يا اما تدعم المغرب في قضية الصحراء وبالمقابل المغرب غيصادق على اتفاقية الحدود. هذا هو كان الموقف ديال بوتفليقة اللي كان في ذاك الوقت وزير الخارجية الجزائر، أو أنها تدعم الاستفتاء من أجل تقرير المصير وبالتالي تدعم حركة البوليساريو اللي كانت باغا تصوب دولة صحراوية مستقلة. أصحاب الحل الثاني كانوا خايفين من أن إلى الجزائر دعمت المغرب وخدا الصحراء ما غاديش يوقف تما، غيزيد يطالب مناطق أخرى. وكان عاوتاني واحد الأمل عند البعض أنه إلى تكونات دولة صحراوية موالية للجزائر غادي تفتح الطريق للمحيط الأطلسي. حسب شهادات سياسيين جزائريين اللي عاشوا هذه المرحلة، الجزائر كانت خايفة أن إذا المغرب خدا الصحراء الموازين ديال القوى غتقلب ضد الجزائر. في نهاية المطاف بومدين أيد الرأي الثاني ضد الرأي ديال بوتفليقة. المسيرة الخضراء.
في نوفمبر 1975 الحسن الثاني صيفط المسيرة الخضراء. هذه المسيرة فاجأت الجزائر، لأن كان واحد الوعد مسبق من إسبانيا أنها غدير استفتاء قبل ما تخرج من الصحراء. الجواب ديال الجزائر على اللي وقع كان هو دعم البوليساريو. شهور قليلة من بعد ناضت مناوشات عسكرية بين البلدين، تقطعت العلاقات الدبلوماسية وتم طرد ديال الآلاف ديال المواطنين. من بعد بدات واحد المفاوضات سرية باش يتلقى حل سلمي. كان مقرر أن الحسن الثاني يتلاقى ببومدين، لكن بومدين مات قبل من هذا اللقاء. المغرب دابا دخل واحد الحرب مع البوليساريو اللي تتساندها الجزائر. القدرات ديال البوليساريو باش تضرب المغرب بقات غاده وتتنقص مع الوقت، حتى حبسات الحرب رسميا في 1991 تدخل من الأمم المتحدة. الأطراف كلهم اتفقوا على فكرة الاستفتاء من أجل تقرير المصير، ولكن في الأخير ما تحققش. من 2007 المغرب بدل التوجه ديالو، ولا ضد فكرة الاستفتاء ومع فكرة الحكم الذاتي الموسع تحت السيادة المغربية. هذه الفكرة رفضتها البوليساريو والجزائر. عملية 1994 الإرهابية. في العهد ديال الشاذلي بن جديد بدات واحد الفتره ديال التحسن ديال العلاقات المغربيه الجزائريه. هذا التحسن توج باعاده العلاقات الدبلوماسيه في 1988. عام من بعد تاسس ما يسمى باتحاد المغرب العربي في 1989. اتحاد المغرب العربي ما دار حتى خطوه باش يحل المشكل ديال الصحراء. هذا كان واحد من اسباب الفشل ديالو. في 1991 دخلت الجزائر في حرب اهليه قلبات جميع السيناريوهات. 1994 وقع الهجوم الإرهابي في مراكش. المغرب اتهم المخابرات الجزائرية أنها هي مولة الفعلة، وفرض تأشيرة ديال الدخول على الجزائريين. الجزائر ما عجبهاش الحال لجوج أسباب. أولا لأنها تشوف أن ما عندها حتى شي علاقة بهذه الهجمة الإرهابية، وثانيا باش تجي ترجع الآلاف ديال الجزائريين في واحد الوقت قصير من المغرب ما كانتش واحد العملية سهلة، خصوصا أن الجو ديال العنف اللي كانت عايشه فيه الجزائر كان لا يطاق. زيد على هذا ان الجزائريين كان عندهم متنفس واحد باش يهربوا شويه من اجواء الحرب اللي عندهم، هو تونس والمغرب. رد فعل الجزائر كان هو اغلاق الحدود وفرض تاشيره على المغاربه. من جابوا تفليقه للحكم في 1999 كل شيء كان يتوقع ان العلاقات غتولي مزيانه، وي فعلا تحسنات واحد شويه، ولكن الحدود بقات مسدوده حتى اليوم. ندوزو دابا للتاريخ الجديد. المغرب في السنوات العشر الأخيرة حقق نجاحات كبيرة على المستوى الإفريقي. هاد النجاحات هادو ما عجبوش الجزائر. خصنا نعرفوا أن الجزائر كانت عندها واحد المكانة كبيرة في إفريقيا، خصوصا في العقود الأولى مور الاستقلال. عاونت بزاف ديال الدول الإفريقية ماديا عسكريا تنمويا. هاد المكانة بدأت تتنقص تدريجيا من الوقت ديال الحرب الأهلية في التسعينات. الحاجة الوحيدة اللي بقات محافظة عليها الجزائر هي في المجال الأمني وفي الدور ديال الوسيط في النزاعات الإفريقية. لكن في المجال الاقتصادي تراجعت الجزائر بزاف. بالمقابل الاستراتيجية الإفريقية ديال المغرب مشات بعيد، يعني مشات بعيد لواحد الدرجة، يعني حتى المجال ديال المقارنة ما بقاش. المغرب رجع للاتحاد الإفريقي في 2017. المشكل بالنسبة للمغرب هو أن الجمهورية الصحراوية اللي ما تعترفش بها عضو في الاتحاد الإفريقي، وداخل الاتحاد الإفريقي كاينه دول اللي في جهة المغرب وكاينه دول اخرى اللي في جهه البوليساريو، وعلى راسها طبعا الجزائر. على المستوى السياسي المغرب حقق نجاح. العديد من الدول حلات قنصليات في الصحراء، وفي الملف الليبي ناض واحد التنافس كبير ما بين المغرب والجزائر على شكون اللي يلعب دور الوسيط من اجل حل دائم في ليبيا. لكن خلينا نرجعوا للمنافسه الاقتصاديه. الاستثمارات ديال المغرب في افريقيا السوداء مليار و446 مليون دولار، بالمقابل الجزائر 146 مليون فقط. الصادرات الإفريقية السوداء مليار و308 مليون دولار، الجزائر 440 مليون. ما بين 2005 و2019 تدوبلات الصادرات ديال المغرب 4 المرات. الموقع الاستراتيجي.
اللي تيلعب في صالح المغرب هو الموقع الاستراتيجي اللي تيكونيكتيه بسهوله مع دول الجنوب عبر الارض والماء والجو. المغرب عنده شبكه كبيره ديال الاتصالات الجويه في افريقيا. الا زدنا على هذا الشيء الموانئ غتكمل الصوره. يعني غير مؤخرا بنى المغرب اكبر ميناء في افريقيا والبحر الابيض المتوسط، هو واحد من اكبر 20 موانئ في العالم اللي هو ميناء طنجة المتوسط. الجزائر عارفه هذا الشيء وبدات تتحاول انها تلقى حلول باش تنافس المغرب. اولا حلات الطريق مع موريتانيا وكملت الخدمه على الطريق العابر للصحراء اللي غيكون ما بين الجزائر العاصمه ولاغوس النيجيريه. كذلك كاين منافسه ما بين المغرب والجزائر في قطاع نقل الطاقه. المغرب تتنافس مع الجزائر على مثلا الانابيب ديال الغاز اللي غدوز من نيجيريا للبحر الابيض المتوسط، واش غدوز من الجزائر ولا غدوز من المغرب. حتى في التعاون مع الصين الجزائر كانت دائما هي الشريك الاول ديال الصين في المنطقه المغاربيه، لكن مؤخرا ولات الصين تتركز اكثر على المغرب. القوه الناعمه، وخا الجزائر سمحات في اكثر من 3 مليار ديال الدولار ديال الديون ديالها عند 14 دوله افريقيه ما بين 2013 و2018، ما قدراتش الجزائر انها تروج مزيان لهذه البادره هذه. بالمقابل المغرب دار دعايه مزيان وروج مزيان المساعدات ديالو الافريقيه ديال كوفيد 19. المغرب استثمر بزاف في الدراسات الافريقيه الاستراتيجيه. عدد الطلبه الافريقيين اللي تيقراو في المغرب ياخذوا منح جامعيه مغربيه اكبر بكثير من اللي كاينين في الجزائر. كذلك التوغل الديني الا بغينا نسميوه ديال المغرب ما عندوش مقابل في الجزائر. المغرب تيكون ائمه ديال 10 ديال الدول الافريقيه. المغرب عنده واحد التاثير صوفي لا مثيل له. يعني غير القبر ديال سيدي احمد التيجاني فاس تعتبر قبله ديال الحجاج الافارقه اللي تابعين الطريقه التيجانيه اللي هما بالملايين. من الصدف الغريبه هو ان مؤسس طريقه تيجانيه تولد في الجزائر، ولكن الجزائر ما عرفتش تستغل هذا المعطى هذا. الخلاصة الصداع المغربي الجزائري قديم، ولكن إلا كان شحال هذه الصراع الأساس ديالو جغرافي، اليوم وفي المستقبل غيكون بلا شك اقتصادي وسياسي. صراع حول الكعكة الإفريقية وصراع حول التحالفات القوية مع الدول العظمى. رأي شخصي، ربما من أكثر الحوايج اللي تيديروا لي الحزن هو هذا الصراع الجزائري المغربي اللي تا واحد فينا لا مغاربة ولا جزائريين عنده فيه شي يد. فمؤسف جدا أن واحد بسبب واحد الحادث جيني، يعني أكسيدون جينيتيك، حل عينه لقى راسو في واحد البقعة من بقاع الأرض، أنه يشوف ذاك الآخر اللي تا هو بواحد الحادث جيني لقى حل عينه لقى راسو في واحد المنطقة من بقاع الأرض، أنه يشوف فيه أنه العدو ديالو. وخاصة يعني المغاربة والجزائريين، أنا ما تيبان لي حتى شي فرق ما بين المغاربة والجزائريين، يعني بحال تقريبا في جميع الأمور. نعم كاين شي حوايج بسيطة هكا شي حاجة ثقافية، ولكن في الغالب يعني صعيب تفرق ما بين جزائري ومغربي، صعيب. فشيء محزن أننا يعني نشيطنوا بعضياتنا وتشوف ديك التعليقات مثلا اللي تيكونوا في المنشورات في الفيسبوك او فيديوهات اللي تتشيطن الاخر، وهذا الشيء في صالح من؟ يعني حتى واحد ما مستفد. ما كاينش شي حاجه زوينه تتخرج من بحال هاد الصراعات المجانيه اللي في الاخر تضرنا كاملين. نتفكر واحد الاستاذ ديال فنون القتال كان الماني، هو كان قال لنا واحد المره واحد القضيه وبقات دائما عالقه في الذهن ديالي. قال لك اي صراع كما كان، اي مدابزه كما كانت، سواء ربحتي فيها او خسرتي فيها راك خاسر. يعني نفرضوا انك دابزتي مع واحد الانسان في الشارع وسلختيه، يعني انت اللي ضربتيه مزيان يعني وما قدرش عليك، يعني تفوقتي عليه 100%، واخا هكاك انت خاسر. علاش خاسر؟ لان ربما التيشيرت ديالك تقطع، ربما يدك تفدعو او تهرسو صباعك شي حاجه، ربما تجرحتي، الحوايج ديالك توسخوا، الشعر ديالك تخسر، يعني
ما كاينش شي ربح بحال هاد الامور هذه، كاين غير الخساره، واخا تربح انت خاسر. ولنا عبره في الحروب اللي دازت منها البشريه، اللي تلقى واحد الدوله واخا ربحات ولكن الخسائر ديالها البشريه والاقتصاديه وهذه كانت بالملايين. فشيء محزن جدا. احنا كلنا بشر من نفس الجنس. هاد الحدود اللي بيناتنا هي حدود اصطناعيه. ما كاينش شي حاجه في الواقع تتقول ان هاد الحدود هذه جزء من الطبيعه. هي ليست جزء من الطبيعه، هي حدود اللي دارت بيناتنا. اما احنا راه كلنا بحال لو ما كانتش هاد الحدود هذه ما كنتيش غادي تفرق ما بين الناس اللي تعيشوا لا في الجزائر لا في المغرب لا في تونس لا في ليبيا وهكذا دول. تحياتي.